ذات يوم كان علي بن علي عوج سبر القرموشي مغترب في السعودية وبعد زواجه وسرايا زوجته في منامه، وهاجت به الأشيان والأشواق ونظم الأبيات الآتية: كم مرة تمشيت في بحر المحبة واعتنيت في شفكم يا أبو عيون مكحلة، لو السما لي بيت واشرب بحر جده ما رويت، ما قرواني إلا أبو شفاه معسلة، حنيت لك ونيت بالونه حويت، حاوي ذي بالتزاهم المدهلة، لك يا قمر طليت من فوق المباني واعتليت، رؤوس القعود فوق النهود مثقلة، الليل يا السرحان يا الليل اسفل المسرى سريت، شفي معك ما حد يخلي مدهلة، ما عاد باللوري ولا المورات ودي بالونيت، ودي شفر 70 صابة معجلة، ودي شفر 70 صابة معجلة، قالوا خصوصي خص ما يفتح له ما قد دريت، ما قد حمل راكب ولا حد شقله، صاروا يقول الله يرحمه اسكن الجنة.